ألو؟ ألو، أنا كارولين أكارسو. قبل شوي اتصلت بدي أحكي مع سهيل بيك. دقيقة لو سمحتي. ألو نعم. سهيل بيك، كارولين أكارسو بدها تحكي مع حضرتك، حول لك إياها؟ كارولين؟ لا لا تحوليها، قولي إني مشغول هلأ. أمرك يا بيك. سهيل بيك عنده اجتماع وما رح يقدر يحكي معك بهالوقت يا خانم. ها تمام، بتشكرك. مصطفى فوق؟ وملكة عنده. أنا لإمتى بيبقى بهالأوتيل؟ لازمني بيت مشان أنا استقر. لا تخافي رح شوفلك. أنت عنده بيوت كتير، ما فيك تسكنني ببيت؟ الظاهر إنك ما بتعرفي شي. البيوت باسم سلمى، وبعدين أنا لهلأ لساتني زوجها، وأول ما آخذ الوصاية عليها رح تشوفي وتختاري بيت أو فيلا إذا بدك. وكيف رح يصير هالشي؟ حتى إذا راحت سلمى على المحكمة رح يعرفوا إنها مو مجنونة. بيوم الجلسة لازم يكونوا بإيدي أسهم الشركة. خلي شي حدا يخطف سلمى. هالشغلة مو سهلة. سلمى راحت على النيابة العامة وقدمت عدم تعرض وقالت إنه أنا المسؤول إذا صار لها شي. بعدين في جميلة، إذا صار شي لسلمى ما رح تتركني بحالي. بدي خليها تسلمني كل شي من خوفها على جميلة، لأن هي ما بتضحي برفيقتها. وإذا هيك أنا رح يساعد أنت شوي. كيف يعني؟ جميلة رجعت فتحت المشغل يلي أنت سكرته واشترت مكنات. وكيف قدرت؟ أخذت قرض من البنك لأنه، فأنا عم فكر إذا ما قدرت تاخد قرض من هنيك ما رح تقدر توفي حق المكنات بالمرة. فكرة حلوة؟ حلوة كتير. أنا بيعرف وين غرفتي منيح، وبعرف روح لحالي كمان. لا ما بيصير حبيبتي، بعدين بتضيعي. معقولة يعني بعد هالسهرة الحلوة ما وصلك لعند باب غرفتك يا قمر؟ وصلنا. انت عاملني منيح كتير، لهيك انت بيستاهل بوسة. بظن بستاهل أكتر من بوسة، ولهذا السبب أنا صرت جارك هون. ومثل ما قلت لك من قبل، أنا عملت كل شي بتطلبيه وأخذتي كل شي بدك إياه، وهلأ ما عاد في أي سبب لوجع راسك. يلا صحصحي حبيبتي، الشغل عم يستناكي بالشركة. انت هلأ بموقع مهم كتير. مصطفى، مصطفى بيكون فاق هلأ. أنا رايحة أشوفه شوي وبعدين رايحة على الشركة. بشوفك هونيك، okay؟ ماشي.